الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم صدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون
إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند مهضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق
قددا وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به ومن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لم استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى بالرسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا إننا في بحر هم مورق خذ يدينا سهل لنا إشكالنا إمدادكم أزهر بلا آزادكم در دين دنيا شادكم يا غوث آزم دستگیر امدادکم اظہر بلا آزادکم در دین و دنیا شادکم یا غوث اعظم دستگیر امدادکم اظہر بلا آزادکم در دین و دنیا شادکم یا غوث اعظم دستگیر مریدوں کو خطرہ نہیں بحر غم سے کہ بیڑے کے ہیں نا خدا غوث اعظم مریدوں کو خطرہ نہیں بحر غم سے کہ بیڑے کے ہیں نا خدا غوث اعظم مریدوں کو خطرہ نہیں بحر غم سے کہ بیڑے کے ہیں نا خدا غوث اعظم قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا کہا میں نے جس دم کے یا غوث اعظم قسم ہے کہ مشکل کو مشکل نہ پایا کہا میں نے جس دم کے یا غوث اعظم تیرے ہاتھ میں میری لاج ہے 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 لاج میری نبھانا تیرا کام یا غوث اعظم مریدوں کو خطرہ نہیں بحر غم سے کہ بیڑے کے ہے نا خدا غوث اعظم یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد القادر جیلانی شیخ اللہ یا محی الدین غوث الاعظم عبد
القادر الجيلاني شيئا لله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم حجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي النعمة ومهلهم قليلا إنا لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوم يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. الرحمن الرحيم. اللهم أنت الله الملك الحق الذي لا إله إلا أنت ربي وأنا عبدك عملت سوءا وظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا كلها فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا الله يا رحمن يا رحيم يا رب يا غفور يا شكور يا حليم يا كريم يا حكيم اللهم إني أحمدك وأنت للحمد أهل على ما خصصتني به من مواهب الرغائب وأوصلت إلي من فضائل الصنائع وأوليتني به من إحسانك وبوأتني به من مظنة الصدق وأنلتني به من مننك الواصلة إلي وأحسنت إلي من اندفاع البلية عني والتوفيق لي والإجابة لدعائي حين أناديك داعيا وأناجيك راغبا وأدعوك ضارعا مصافيا وحين أرجوك راجيا فأجدك في المواطن كلها لي جارا حاضرا حافظا حفيا بارا رؤوفا وفي الأمور كلها لناصرا وناظرا وللخطايا والذنوب غافرا وللعيوب ساترا لم أعدم عني عونك وبرك وخيرك لي وإحسانك عني طرفة عين منذ أنزلتني دار الاختيار والفكر والاعتبار لتنظر إلي فيما أقدم إليك لدار القرار فأنا أتيقك يا مولاي من جميع المضار والمضال والمصائب والمعايب واللوازم والنوائب والشدائد والهموم التي قد ساورتني فيها الغموم بعوارض أصناف البلاء ودروب جهد القضاء
وشماتة الأعداء لا أذكر منك إلا الجميل ولم أر منك إلا التفضيل خيرك لي شامل وصنعك لي كامل ولطفك لي كافل وفضلك علي متواتر ونعمك عندي متصلة وأياديك لدي متقاصرة لم تخفز جواري وصدقت رجائي وصاحبت أسفاري وأكرمت أحضاري وأشفيت أمراضي وعافيت أعضائي وأحسنت منقلبي ومثوايا ولم تشمت بي أعدائي ورميت من رماني بسوء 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 وكفيتني شر من عاداني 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 فحمدي لك واصب واطل وثنائي عليك متواتر دائم من الدهر إلى الدهر بألوان التسبيح وأنواع التقديس لك خالصا لذكرك ومرضيا لك بناشع التوحيد والتحميد وإخلاص التفريد وإمحاد القرب والتمجيد بطول التعبد والتعديد لم تعن في قدرتك ولم تشارك في إلهيتك ولم تعلم لك معية ولا ماحية فتكون للأشياء المختلفة مجانسا ولم تعاين إذ حبست الأشياء على العظائم المختلفات ولا خرقت الأوهام حجب الغيوب إليك فاعتقد منك محدودا في عظمتك لا يبلغك بعد الحمم ولا ينالك غوص الفلن ولا ينتهي إليك نزل الناصرين في مجد جبروتك ارتفعت عن صفة المخلوقين صفات ذاتك وقدرتك وعلى عن ذكر الذاكرين كبرياء عظمتك فلا ينتقص ما أردت أن يزداد ولا يزداد ما أردت أن ينتقص ولا ضد شهدك حين فطرت الخلق ولا ند حضرك حين برأت النفوس كلت الأنسل عن تفسير صفتك وانحسرت العقول عن كنه معرفتك وكيف يوصف عن كنه صفتك يا ربي وأنت الله الملك الجبار القدوس الذي لم تزل ولا تزال أزليا أبديا سرمديا دائما في هجوم الغيوب وحدك لا شريك لك ليس فيها أحد غيرك ولم يكن لها إله سواك حارت في بحار ملكوتك عميقات مذاهب التفكير وتواضعت الملوك لحيبتك وعنت الوجوه بذلة الاستقامة لعزتك وانقاد كل شيء لعظمتك واستسلم كل شيء لقدرتك وخضعت لك الركاب وكل دون ذلك تحبير اللغات وضل هنالك التدبير في تصاريف الصفات فمن تفكر في ذلك رجع طرفه إليه حسيرا وعقله مبهوتا وتفكره متحيرا أسيرا اللهم لك الحمد حمدا كثيرا دائما متواليا متواترا متكاسبا متواترا متقاربا متسعة مستوسقا يدوم ولا يبيد غير مفقود في الملكوت ولا متموس ولا متموس في المعالم ولا منتقص في الإرفان اللهم فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى في الليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر وفي البر والبحار والغدو والآصال والعشي والإبقار والزحيرة والأسحار وفي كل جزء من أجزاء الليل والنهار اللهم بتوفيقك قد أحضرتني النجاة وجعلتني منك في ولاية العصمة فلم أبرح منك في سبوغ نعمائك وتتابع آلائك محروسا لك في الرد والامتناع ومحفوظا لك في المنعة والدفاع عني ولم تكلفني فوق طاقتي ولم ترضى عني
ولم ترض عني إلا بطاعتي فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت لم تغب ولا تغيب عنك غائبة ولا تخفى عليك خافية ولن تضل عنك في ظلم الخفيات ضالة إنما أمرك إذا أردت شيئا أن تقول له كن فيكون اللهم إني أحمدك فلك الحمد مثل ما حمدت به نفسك ولك الحمد مثل ما حمدت به نفسك وفلك الحمد مثل ما حمدت به نفسك وأضعاف ما حمدك به الحامدون ومجدك به الممجدون ووحدك به الموحدون وكبرك به المكبرون وحللك به المهللون وعظمك به المعظمون وسبحك به المسبحون وقدسك به المقدسون حتى يكون حمدي لك مني وحدي في كل طرفة عين أو أقل من ذلك مثل حمد جميع الحامدين وتوحيد أصناف الموحدين والمخلصين وتقديس أجناس العارفين وثناء جميع المحللين والمصلين والمسبحين ومثل ما أنت به رب عالم عارف وهو محمود ومحبوب ومحجوب من جميع خلقك كلهم من الحيوانات والجمادات والبرايا والأنام وأرغب إليك في بركة ما أنطقتني به من حمدك فما أيسر ما كلفتني به من حقك وأعظم ما وعدتني به على شكرك ابتدأتني بالنعم فضلا وطولا وأمرتني بالشكر حقا وعدلا ووعدتني عليه أضعافا مضاعفة ومزيدا وأعطيتني به من رزقك واسعا كثيرا وكبيرا واعتبارا واختيارا وردا وسألتني منه شكرا يسيرا صغيرا إذ نجيتني وعافيتني به من جهد البلاء وسوء القضاء ولم تسلمني بسوء قضائك وبلائك وجعلت ملبسي العافية وتوليتني بالبسطة وأوليتني البسطة والرخاء وأكرمتني بالآلاء والنعماء وشرعت لي من الدين أيسر القول والفعل والعمل وسوقت لي أيسر القصد وضاعفت لي أشرف الفضل والمزيد مع ما وعدتني من المحجة الشريفة وبشرتني به من الدرجة الرفيعة واصطفيتني بنبيك أعظم الشان وجعلته أعظم النبيين دعوة وأرفعهم درجة وأفضلهم لنا شفاعة وأقربهم منزلة أوضحهم حجة محمدا صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين اللهم اغفر لي ما يسعه إلا مغفرتك ولا يمحقه إلا عفوك ولا يكفره إلا تجاوزك وفضلك وحبلي في يومي هذا وليلتي هذه وشهري هذا وسنتي هذه يقينا صادقا يحول به علي مصائب الدنيا والآخرة وأحزانهما ويشوقني إليك ويرغبني فيما عندك المغفرة وبلغني الكرامة من عندك وأوسعني شكر ما أنعمت به علي وارزقني وانصرني على الأعداء فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الواحد الأحد المبدي الرفيع البديع السميع العليم الذي ليس لأمرك مدفع ولا عن قضائك ممتنع وأشهد أنك أنت ربي ورب كل شيء فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة العلي الكبير المتعال اللهم إني أسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد والشكر على نعمك وحسن عبادتك وأسألك من كل خير تعلم ولا أعلم وأعوذ بك من كل شر ما تعلم وأستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب وأعوذ بك من جور كل جائر وبغض كل باغ وحسد كل حاسد ومكر كل ماكر وغدر كل غادر وكيد كل كائد وظلم كل ظالم وكذب كل كاذب وسحر كل ساحر وشماتة كل شامت وكشح كل كاشح بك أصول على الأعداء وإياك أرجو ولاية الأحباء والأولياء والقرناء والقرباء فلك الحمد على ما لا أستطيع إحصاءه ولا تعديده من
قواعد فضلك وعوارف رزقك وألوان ما أوليتني به من أرفادك، فإنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الفاشي في الخلق، حمدك الباسط بالجود يدك، لا تضاد في حكمك ولا تنازع في سلطانك، تملك من الأنام ما تشاء ولا يملكون منك إلا ما تريد. اللهم أنت الله المحسن المنعم المفضل القادر القاهر المقتدر القائم القدوس المقدس، في نور القدس ترديت بالعز والعلا وتعذرت بالعزمة والكبرياء وتغشيت بالنور والضياء وتجللت بالمحاوة والبهاء. اللهم لك المن القديم والفضل العظيم والعز الشامخ والملك البازغ والجود الواسع والقدرة الكاملة والحكمة البالغة، فلك الحمد على ما جعلتني من أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وهو أفضل من بني آدم الذين كرمتهم وحملتهم في البر والبحر ورزقتهم من الطيبات وفضلتهم على كثير ممن خلقتهم تفضيلا. وخلقتني سميعا بصيرا صحيحا سويا سالما معافا، ولم تشغلني بنقصان في بدني ولا بعافة في جوارحي، ولم تمنعني كرامتك إياي وحسن صنيعتك عندي وفضل منايهك لدي ونعمائك علي. أنت الله الذي أوسعت علي في الدنيا والآخرة رزقا واسعا وافيا، وفضلتني على كثير من خلقك تفضيلا، فجعلتني سمعا يسمع آياتك وعقلا يفهم إيمانك وبصرا يرى قدرتك وفؤادا يعرف عظمتك ولسانا ينطق كلامك وقلبا يعتقد إيمانك وتوحيدك. وإني بفضلك علي حامد وبتوفيقك إياك ذاكر، ولك نفسي شاكرة وبحقك شاهدة، فإنك حي قبل كل حي وحي بعد كل حي وحي بعد كل ميت وحي لم ترث الحياة من كل حي، ولم تقطع خيرك عني في كل وقت، ولم تقطع رجائي قط، ولم تنزل بي عقوبات النقم، ولم تمنع عني دقائق الإثم، ولم تغير علي وثائق النعم، فلو لم أذكر من إحسانك علي إلا عفوك عني والتوفيق لي والاستجابة لدعائي حين رفعت صوتي بتوحيدك يا الله وتحميدك وتسبيحك وتمجيدك وتعظيمك وتكبيرك وتحليلك، وإلا في تقديرك خلقي حين صورتني فأحسنت صورتي، وإلا في قسمة الأرزاق حين قدرتها لي لكان في ذلك ما يشغل شكري عن جهدي، فكيف إذا فكرت في نعم العظام التي أتقلب فيها ولا أبلغ شكر شيء منها. فلك الحمد على مكارمك التي لا تحصى، عدد ما حمده علمك وعدد ما وسعته رحمتك وعدد ما أحاطت به قدرتك وأضعاف ما تستوجبه من جميع خلقك. اللهم فتمم إحسانك إلي فيما بقي من عمري كما أحسنت إلي فيما مضى منه. اللهم إني أسألك وأتوسل إليك بتوحيدك وتمجيدك وتعظيمك وتحليلك وتكبيرك وكبريائك وكمالك وتعظيمك وتقديسك ونورك وجودك ورأفتك ورحمتك وعلوك ووقارك وعلمك ولقائك ومنك وبهائك وجمالك وجلالك وسلطانك وعظمتك وقوتك وقدرتك وإحسانك وامتنانك وعفوك ونبيك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وسائر إخوانه من الأنبياء والمرسلين عليهم السلام وبعترته الطيبين الطاهرين، ألا تحرمني رفدك وفضلك وجمالك وجلالك وفوائد كراماتك، فإنه لا يعتريك لكثرة ما قد نشرت به من العطاء أوائق المخلفة تقضي ولا تنقص جودك التقصير في شكر نعمتك، ولا ينفذ خزائنك مواهبك المتسعة ولا تؤثر في جودك العظيم.
मिनहुकल फाइकतुल जमीलतुल जलीलतु वला तखाफु दैमा इमलाकिन फतुक्दिया वला यलहकुका खौफु उद्मिन फयनकुसु मिन जूदिका फैदु फदलिक फयनकुदु मिन जूदिका फैदु फदलिक या रब्ब जिब्राईला या रब्ब मीकाईला या रब्ब इसराफीला या रब्ब इज़राईला या रब्ब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम मददी या रब्ब जिब्राईला या रब्ब मीकाईला या रब्ब इसराफीला या रब्ब इज़राईला या रब्ब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मददी या रब्ब जिब्राईला या रब्ब मीकाईला या रब्ब इसराफीला या रब्ब इज़राईला या रब्ब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम मददी अल्लाहुम्मा रज़ुक़नी क़ल्बन ख़ाशिअन ख़ादिअन दारिअन हादिरन व बदनन साबिरा व यक़ीनन सादिक़न व लिसानन ज़ाकिरन व हामिदन व ऐनन बाक़ियतन व रिज़्क़न हलालन वासिअन व इल्मन नाफ़िअन व वलदन सालिहा व सिन्नन तवीलन व इम्रअतन मुअमिनतन सालिहतन व तौबतन मक़बूलतन वला तुमिन्नी मकरका वला तुनसिनी ज़िक्रका वला तकशिफ़ अन्नी सित्रका वला तुक़न्नितनी मिन रहमतिका वला तुबअ्इदनी मिन कनफ़िका व जिवारिका व अइज़नी मिन सख़तिका व ग़ज़बिका वला तुइस्नी मिन रहमतिका व रौहिका व कुन ली अनीसन मिन कुल्लि रौअतिन व वहशतिन व जलीसन फ़ी कुल्लि वहदतिन व ग़ुरबतिन व असिमनी मिन कुल्लि हलकतिन व नज्जनी मिन कुल्लि बलियतिन व आफ़तिन व आहतिन व इहानतिन व ज़िल्लतिन व इल्लतिन व क़िल्लतिन व मरदिन व फ़क़्रिन व फ़ाक़तिन व रियाइन व वबाइन व बलाइन व ज़लज़लतिन व महनतिन व शिद्दतिन फ़िद दारैन व इन्नका ला तुख़्लिफ़ुल मिआद अल्लाहुम्मा अर्फ़अनी वला तदअनी वदफ़अ अन्नी वला तदफ़अनी वअअतिनी वला तहरिमनी वअकरिमनी वला तुहिनी वज़िदनी वला तनक़ुसनी वरहमनी वला तुअज़्ज़िबनी वंसुरनी वला तख़ज़ुलनी वस्तुरनी वला तख़दअनी वआसिरनी वला तुअस्सिर अलैया अहदिन फ़ी अम्रि दुनिया वल आखिरा वला तुअस्सिर अलैया अहदिन फ़ी अम्रि दुनिया वल आखिरा वला तुअस्सिर अलैया अहदिन फ़ी अम्रि दुनिया वल आखिरा अल्लाहुम्मा फ़र्रिज हम्मी वक्शिफ़ गम्मी व अहलिक अदुव्वी वरज़ुक़नी खैरद दुनिया वल आखिरा बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा मा क़दरता अल्लाहुम्मा मा क़दरत ली मिन अम्रिन व शरअत फ़ीहि बितौफ़ीक़िका व तयसीरिका फ़तम्मिमहु ली बिअहसनिल वुजूहि कुल्लिहा व अस्लहिहा व अस्वबिहा फ़इन्नका अला मा तशाअु क़दीर व बिल इजाबति जदीर या मन कामतिस समावातु वल अर्दून बिअम्रिही या मन युमसिकुस समाअ अन तक़अ अलल अर्दि इल्ला बिइज़निही या मन अम्रुहु इज़ा अराद शयअन अन यक़ूल लहु कुन फ़यकून फ़सुब्हानल्लज़ी बियदिही मलकूतु कुल्लि शैइन व इलैहि तुरजऊन व सल्लल्लाहु तआला अला खैरि ख़ल्क़िही मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा या अरहमर राहिमीन व या खैरुन नासिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।